رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأحسنه تقويما. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملائي الأعزاء، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الصلاة وأهميتها. يا إخواني وزملائي، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين للشريعة الإسلامية، إنها أساس قوي للحياة الإسلامية، إنها بناء عظيم يقوم عليها الصلح الإسلامي، إنها مكيال للصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاح والرشاد، إنها شعار الصالحين وسيمة للمتقين، إنها غذاء الروح والنفس، إنها تسلية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تذهب السيئات، إنها تسوق الأفكار السليمة، إنها تهذب النفوس الخبيثة، إقامتها إقامة الدين وهدمها هدم الدين. يا إخواني، لها منافع جسيمة، لها فوائده غزيرة. يا إخواني، ناهيك بأهميتها أن الصوم واحد والزكاة واحدة والحج واحد وعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه صلاة الخمسة، هذه صلاة الجمعة، هذه صلاة الخوف، هذه صلاة العيدين، هذه صلاة الجنازة، هذه صلاة المريض، هذه صلاة السفر. فيا إخواني، عضوا عليها بالنواجذ ولا تغفلوا عنها في أي حال من الأحوال، وإلا يكون لنا الخسران العظيم. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد